السلام عليكم يا شباب، معاك اخوكم ابراهيم وانت بتتفرج على تراك زون. السلام عليكم يا شباب. النهارده فيديو جديد ده عن القرب. طبعا القرب زي ما انت شايف فاصله مش شغاله خالص قدام وحتى هنا مفيش اي حاجه. القرب فاصله خالص من ورا. القرب مش شغاله خالص. تمام. طبعا الواضح احنا مش هنفحص كمبيوتر لان في تهريب هواء جامد عند بلف القرب، فمن غير فحص كمبيوتر كده هي المشكله تقريبا في بلف القرب، لان في تهريب هواء جامد جدا من بلف القرب. فاحنا هنفك بلف القرب ونشوف ونرجع تاني مع بعض. طبعا يا جماعه بلف القرب اتطور اهو. في بقى بلف القرب ايه شايف ده مكسور، السبوله دي مكسوره هي اللي عامله القلق ده. فاحنا هنجيب واحده مستعمله زيها، نجيب واحده مستعمله، دي مستعمله اهي، ونركبها ونقفل البلف ونشوف. تمام. خلاص كده يا جماعه احنا ركبنا اهو، ده خلاص اتغير اهو، ركبناه شغال اهو، وده تمام وده تمام، بدل زي ما قلنا ده مكسور. ماشي، هنقفل بقى كله ونجرب مع بعض ونشوف. كده البلف اتقفل اهو يا شباب. تمام، هنركبه بقى في العربيه ونجرب مع بعض. كده يا شباب انا ركبت البلف وبترفع اهي. تمام اهي بدأت تشتغل. شايف خلاص الورا رفعت 100. تمام، عبت هوا يا شباب. تمام 100 كده خلاص. فان شاء الله بعد ما البلف اتصلح اشتغلت تمام زي الفل اهي. ترفع شايف اهي. خلاص كده يا شباب انا هشغل الاوتوماتيك اهو. كده تمام، وان شاء الله باذن الله نبقى نعمل فيديو عن برمجه القرب بقى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنساش بقى شير ولايك وسبسكرايب.